ضيفنا النهارده فنان، لما بيظهر بيخطف العين ولما بيتكلم بيخطف القلب. ميكس كده بين الكاريزما والحضور، بين الجدعنة وخفة الدم. لبناني بس لما بيتكلم بيكون مصري 100%. ضيفي النهارده في كود الحياة بدأ حياته الفنية بالصدفة. ضيفي الفنان صالح عبد النبي. أهلا بيك يا صالح. اهلا بيك، شكرا. شفت المقدمة؟ حلو قوي. منورنا يا صالح بجد. اشكرك والله. والله. شكرا جدا، بنورك بنوركم والله. ربنا يخليك. اول سؤال بنبدا بيه البرنامج، امم ايه كود الحياه بتاع صالح؟ لا، انا كود الحياه بالنسبه لي كله على الله. صراحه يعني عشان احنا ساعات بنخطط كتير قوي، بعدين نكتشف ان لا، دي مش بتاعتنا، ربنا خطط لنا حاجه تانية. يعني انت دايما ودي ماشي في حصلت حياتك معايا كده. كتير. اكيد هنفكر يعني، بس في الاخر كله على الله. زي ايه مثلا؟ يعني مثلا لو انا هخطط لشغل، ماشي، انا بخطط لشغل بس ممكن اكون خططت حاجه غلط. ممكن طلع لي شغل تاني. ايوه. فهنا يعني مثلا عايز اقول لك ان انا مثلا جالي مره مسلسل رفضت. فبعدين زعلت ان انا رفضت، اتضايقت، حسيت ان انا ممكن مش عارف ده، هل ده من ربنا ولا ده انا مثلا مش عايز الدور. فبعدين جالي في نفس المسلسل بس بارت 2 ودور اكبر، فاكتشفت ان بجد كله على ربنا. الموضوع ما كانش محتاج تزعل ولا حاجه. بالظبط بالظبط. طب وانت اصلا كنت متخيل ان انت هتبقى ممثل؟ والله بصراحه ما كنتش متخيل ان انا ابقى موديل اصلا. الموضوع كان بادئ بالموديلنج. الموضوع ابتدى موديلنج وكان بالصدفه. يعني انا ما كانش في حساباتي اصلا ان انا اعمل موديلنج، وما كانش في حساباتي برضو ان انا امثل. انا شغلتي الاساسيه كانت حلاق رجالي. فكنت أوكي. في شغلي في الصالون في لبنان بالصدفه، وانا ماشي في الشارع حد قال لي عايز ايه رايك تعمل اعلان، او اشتغلت باعلانات قبل كده، فقلت له لا، طب ممكن تيجي تعمل اوديشن. طبعا انا ما كنتش عارف يعني ايه اوديشن اصلا. فرحت عملت الاوديشن، كنت مكسوف جدا. فبعديها تخيلي انهم كلموني احنا عايزينك، الاعلان ده محتاج حد بيتكسف، فعايزينك معانا في الاعلان. صورت الاعلان وكنت مكسوف جدا برضو، مش مصدق ان انا بصور، انا هطلع في التلفزيون. أيوة. ولما الاعلان نزل لقيت ان صحابي كلهم صالح ده شكلك حلو قوي في الكاميرا ومش عارف ايه، طب ما تكمل. رحت كملت في الموديلنج. يعني شفت ايجنسي كبير ان انا اشتغل في الايجنسي ده. تخيلي الايجنسي كلمني بعديها بيوم. انا رحت قدمت وقالوا لي المفروض انت هتقعد اسبوعين، هنكلمك هتعمل بورتفوليو. البورتفوليو ده بيتحط في المكتب عندنا في اللينك، لو جالك شغل هنكلمك. تاني يوم كلموني صالح احنا كذا كذا في كليب لنانسي عجرم، خدوا كل الشباب اللي عندنا بس ما اختاروش حد، فلو عايز تروح تجرب حظك روح. اوكي. فقلت لهم يا سلام، وايه المشكله؟ رحت قابلت نادين لبكي المخرجه. بعديها بيومين كلمتني صالح ما تحلقش، ده انا كنت هتصور معانا الكليب. بجد؟ والله. فده بالنسبه لي كان صدفه، والتمثيل برضو كان صدفه. يعني مي مسحال المنتجه الله يرحمها كلمتني وانا في لبنان وجات لي لبنان. يعني عايز اقول لك لما كلمتني في التليفون قالت لي بص انا ما اعرفكش، بس انت في مصر هنا عندنا الناس عمال تقول الواد بتاع نانسي، الواد بتاع نانسي، الواد بتاع ايه نانسي. قصه الواد بتاع نانسي؟ بس لحد دلوقتي عشان عملت معاها كذا عشان كليب. عملت معاها كذا كليب. وكليب الفرح كان يعني كسر الدنيا. لون عيونك. طب تمام انا عايزاك معايا في فيلم. قلت لها فيلم؟ قالت لي وفي مصر. طب يلا بينا. طب انا هجيلك. الله يرحمها جات لي لبنان وقعدنا مع بعض واتكلمنا. كله كان صدفه. بجد؟ طب وليه عملت كذا كليب؟ هم كانوا حاسين ان انتوا عاملين زي هو كانت تكمله يعني، احنا عملنا كمسلسل تقريبا. يعني هو اول كليب لون عيونك ياي سحر عيونه، سوري، ان انا كنت بشتغل في صالون ومش عارف بشتغل في حاجه كده يعني. وبعدين اتجوزنا، بعدين اشتغلت، بعدين اتخانقنا. ايوه، قصه من اولها لاخرها. هو بتاع في حاجات تتحس وما تتقالش، ده كان اخر كليب. الكليب ده فظيع. ده حقيقي ده حقيقي. ناس كرهتني من ورا الكليب. انا عايز اقول لك صحابي لما كانوا بيجوا الصالون مثلا يروح لمراته متخانقين مع بعض تقول له ما انت كنت عند صالح النهارده.
في حاجات تتحس وما تتقالش. في حاجات تتحس وما تتقالش. قصه الحياه الطبيعيه او الدوره الطبيعيه لاي علاقه يعني. بالظبط. ده حقيقي، ده حقيقي والله. صح صح. ده حقيقي. ايوه صح، فكان لازم انت اللي تبقى معاها في كل بالظبط. الكليبات دي. بالظبط. طب واني احلى اغنيه كنت انت بتحبها وبتحب ترددها يعني؟ والله انا عايز اقول لك، انا بالنسبه لي يا سحر عيونه بحبها قوي كاغنيه. اوكي. كليب لون عيونك بحبه اكتر. يعني انا بحب اغنيه يا سحر عيونه لون عيونك، الكليب ده بحبه اكتر عشان اعتقد هو في ساعتها كان كليب فرح. وما كانش في حد عامل في الوقت ده حد اتنين بيتجوزوا يعني، ما كانش موجود الكلام ده. وحتى يا سحر عيونه برضو انا لما صورت بالكات برضو ما كانش في حد اعتقد عامل الكلام ده. فعشان كده الكليبات شهرت. مشتاقة اسمه ايه ده، عملت بعديها كليب مشتاقة ليك. وبعدين في حاجات تتحس وما تتقالش. برضو الأغنية كانت معبرة جدا، الناس حبت الأغنية جدا. كانت دراما قوي هي فعلا. جدا. فالناس بعديها بتقول لي طب انت ليه 3 كليبات بتحبوا بعض ومش عارف ايه، طب ليه في الآخر؟ قلت لهم خلاص ما هو ده بيحصل عادي يعني، ده الطبيعي. الحياة مش كلها يعني سهلة وكل حاجة تمام يعني، فده طبيعي. مش دايما النهايات كده. بس هي أحلى واحدة فعلا ياي سحر عيون. ياي سحر عيونه أنا بحبها أحلى أوي. واحدة. ياي سحر عيون نظراته. أنا بحب الأغنية دي جدا. الأغنية كلماتها والموسيقى تجنن. صح. وبتهيألي احنا بنتعلق بالموسيقى قوي بتاعت الأغنية. ده حقيقي ده حقيقي. صح؟ إيه هي بتقول إيه بقى؟ قولي كده. ياي سحر عيونه ونظراته أول ما تلاقينا عين بعين، ياي شو مهضومي كلماته كيف كلمة كيف لو كانوا 2. بصراحة أغنية حلوة. لا هي حلوة تحفة. والأخيرة دي زمن الفن الجميل بجد. يعني كنا بنسمع الأغاني، الموسيقى حلوه، الكلمات حلوه، والفيديو كليب حلو. صح. دلوقتي على فكره والموديل حلو بعد اذنك. والموديل جدا. انا بحيي اللبنانيين يا جماعه. خلاص انا بقيت يعني قولي نص مصري نص لبناني. لا 100% لبناني. انا قلت في الاول 100% مصري. انا عايز اقول لك والله انا يعني من فتره كده كنت بصور، كان دوري لبناني في المسلسل. بس انا بره اللوكيشن بكلمهم مصري عادي يعني، لو عايز اقول حاجه للمخرج هساله بالمصري. ففي واحد من التيم بيقول لي استاذ صالح ما شاء الله اللبناني عندك تحفه بجد. ازاي والله العظيم. ازاي؟ قلت له يا ابني ده اجتهاد ممثل. على فكره هو كان فاكر ان انا مصري. على فكره انت المصري بتاعك حلو جدا. انا اصلا لما بقول للناس انا يا جماعه مستضيفه صالح عبد النبي، هم عارفين فاكرينك مصري. انا شفت كومنتات كتير قوي لحد دلوقتي يا جماعه ده مصري ولا لبناني، ده مصري ولا لبناني. صح. عشان كده عملت فيديو على تيك توك. قلت لهم يا جماعه انا لبناني الاصل، بس انا عايش في مصر بقالي 11 سنه. فخلاص اتعودت بتقن اللهجتين. ده حقيقي. يعني انا عايز اقول لك انا والله انا مره كنا بنعمل مسرحيه برضو لبناني. انا اول ما اتعلمت المصري كل الادوار بقت تجيلي لبناني، ما اعرفش ليه. فالمهم في كلمه، تخيلي كلمه باللغه بتاعتي باللبناني. أيوه. نسيتها بجد والله العظيم. كلمت حد عارف اقولها بالمصري بس مش عارف اقولها باللبناني. فكلمت اصحابي قلت له بقول لك ايه كذا كذا. فكرني الكلمه دي كانت بتتقال ازاي. نسيت ولا ايه؟ بجد والله والله. اصل انا ما بتكلمش غير مصري. المدام عندي في البيت بكلمها لبناني عشان هي لبنانيه. بس في شغلي في الشارع كله مصري. اوكي. يعني ممكن تعمل مثلا دور مصري بس حد يبقى مثلا يعني بيئه شويه، هل تقدر تعمل ده؟ والله جربت عند استاذ خالد جلال، عملت بس عملته كوميدي. يبقى ألذ. عملت سواق توك توك بس على كوميدي. ضحكوا جدا وحبوه يعني. كنت عملت مشهد كده. اوكي. لا ما انا بتهيألي هيبقى كوميدي هيبقى جامد جدا. انا عملت كوميدي اوريدي عشان ما حدش يضحك عليا. اجيب لكم من الاخر. بالظبط. دخلت لهم دخله. ايوه بالظبط. هو كوميدي، المشهد ده كوميدي. ايوه بالظبط عشان بس تبقوا عارفين. ايوه. لا بس حلو قوي اصلا. طيب انت اصلا كنت بداياتك خالص كنت بتقول ان انت كنت بتشتغل في صالون رجالي او بتشتغل احكي لنا بقى. انا كان عندي صالون رجالي في لبنان. دي شغلتي اصلا. من اول ما اتخرجت من الجامعه حبيت ان انا بحب كل حاجه ليها علاقه بالشكل. كنت محتار بين ان انا اعمل ديزاينر ولا حلاق رجالي. ديزاينر ايه؟ رجالي.
فاشن يعني لبس. فبعدين اكتشفت ان لا، خليني بالشعر. انا قبل ما شعري يقع كنت بهتم بشعري جدا. اوكي. بس يعني ماما الله يسامحها اتجوزت واحد اقرع، خلاص فالجينات غلبت. ما عرفناش نعمل حاجه. فكبدايتي كانت حلاق رجالي وبس. ودلوقتي اصلا رجعت حبيت ان انا اعمل شغل تاني بس في مصر، ولسه فاتح الصالون بتاعي في الزمالك. حلو رجالي. بقالي تقريبا 3 اسابيع بالظبط. لسه بنظبط، لسه بنعمل اوبننج، لسه كذا. الف مبروك. الله يبارك فيك. شكرا. نورونا يا جماعه. لازم. بس هي رجالي بس صح؟ رجالي بس. واطفال ولاد طبعا. طبعا. طب وايه يعني اللي بتقدمه مختلف، او الصالون الرجالي اللبناني عامه بيقدم ايه مختلف عن الصالون الرجالي المصري؟ بس الاوبشن اللي انا عامله مثلا ان انا ممكن اجيب برودكت من بره، ممكن اجيب افكار اكتر. عامل حاجه ليها علاقه بالعريس. يعني اشمعنى الست اللي هي بتخلص بيروح العريس بياخدها من الصالون وبيطلعوا على الصاله على طول. فانا عامل ده عندي. انا عامل للعريس الاوضه بتاعته والشاور بتاعه والدولاب بتاعه والكرسي بتاعته، وصحابه يجوا يحتفلوا بيه بعد ما يحلق ياخد الشاور بتاعه عندي في المحل ويلبس هدومه ونزفه وينزل على طول. وانت اللي بتشرف على الموضوع ده. اوكي. طب ده حلو، دي باكج دلع العريس يعني. ايوه بالظبط. اشمعنى يعني انتوا اللي بتدلعوا بس؟ ما احنا لازم نتدلع. ده اخر دلع، ده اخر دلع. ايوه طبعا. لا بس دي حاجه حلوه قوي. حاجه حلوه قوي. بس انا بحس يعني مش، او انت قول لي يعني، هو الرجاله اللبنانيين بيهتموا اكتر بشكلهم وكده اكتر من المصريين؟ بتحس كده؟ هو الشعر لما يطول هتقصيه. اوكي. بس عايز اقول لك ان لبنان تقريبا بتستحل المرتبه الرابعه او الثالثه في قص الشعر في العالم. يعني عندك ايطاليا، تركيا، لبنان، او في حد قبل لبنان ما اعرفش. بس احنا بيحبوا الحاجات دي، يعني بيهتموا الحاجات دي. بيهتموا بالتسريحات الترندي. بالتسريحات الترندي جدا. يعني زي ما بيهتموا بالفاشن في لبسهم بيهتموا طبعاً. كمان بالتسريحات عشان يبقى الشكل كله كامل متكامل. ما ينفعش ان واحد يبقى مظبط نفسه 100% وشعره مش الكت مش حلوه مثلا او التسريحه مش حلوه. وعايز اقول لك ان التسريحه اهم من القص. صالح، لو هتعرف نفسك من غير ما تقول لي ولا ديانتك ولا جنسيتك ولا شغلك ولا اي حاجه من الصفات اللي المجتمع بيعرفك بيها. اوكي. ممكن تعرف نفسك ازاي يعني؟ بعرف على نفسي ان انا طيب لدرجه العبط جدا، او قلبي طيب جدا. بعيط بسرعه. ايموشنال جدا. انا حتى كليب، لو في كليب حاجه كده ايموشنال هتلاقيني تأثرت ودمعتي نزلت. بحب السبور جدا. يعني ده لو حاجات محدش يعرفها هي دي. بتحب الرياضه؟ اوكي. طب وايه بقالك قد ايه بتلعب رياضه؟ زمان والله، بقالي 30 سنه. 30 سنه بتلعب رياضه؟ امتى بقى هو في وقت للرياضه انت بتمثل وبقى عندك لا بصي، عايز اقول لك على حاجه. اهم حاجه في الحياه وقت الرياضه انا بالنسبه لي، عشان في الاخر لو عملتي كل حاجه في حياتك صحتك مش كويسه مش هتعرفي تكملي في اي حاجه. فانا بس تفكير الرياضه بيختلف. انا في سن 20 سنه لحد 30 سنه كنت بروح الجيم عشان شكل جسمي يبقى حلو. انا دلوقتي بروح الجيم عشان شكل جسمي من جوه يبقى الدم بيتحرك كل يوم، يبقى مش همشي لما اكبر ان شاء الله وعامل كده. فطبعا فانا بالنسبه لي الرياضه مهمه جدا ولازم الاقي لها وقت. فعشان كده انا بالنسبه لي انا بقالي 30 سنه بروح الجيم 6 الصبح. برجع مثلا 7:30 8. فتعودت على ده. حتى في رمضان قبل الفطار، يعني انا ما شفتش الجيم في حياتي بالليل شكله بيبقى عامل ازاي ولا مره. ايه ده؟ يعني انت كده ما بتسهرش بقى؟ ما بتحبش؟ لا انا ما بسهرش. لا كل يوم ده مستحيل. انا اخر الساعه 12 واحدة. انا يوم عيد ميلادي نمت الساعه 1 بالليل. فعلا؟ يعني انت شخص صباحي اكتر. جدا. انا بحب اخد اليوم من اوله.
حلو بيبقى وانا عانيت في الموضوع ده اول ما جيت مصر على فكره. ليه؟ عشان احنا معظمنا بيحب يعني كنت يسهر. بخلص جيم مثلا، خلصت الجيم 8 الصبح، اكلم المكواجي قافل، اكلم مش عارف مين. يا جماعه انا عايز اخلص حاجتي الصبح بدري، فانا متعود على ده. امال بتعمل ايه لما بتبقى في باد مود يعني؟ تطلع نفسك ازاي؟ باد مود بحب اسمع ميوزك. مم. او هو بصراحه الجيم ده كده كده. بس بحاول ان انا دايما ما بقاش باد مود يعني. ما بتطلع نفسك بان انت بتحاول تبعد عن اي حاجه تضايقك. اي حاجه تضايقني او اي حاجه توجع دماغي او توجع قلبي ما بحبش الكلام ده. تبعد عنها تماما. عشان انا واخد قرار في حياتي ان انا مفيش حاجه هتزعلني. امتى خدت القرار ده؟ بعد ما زعلت سنتين. ايه اللي زعلك؟ يعني انا من طيبه قلبي يعني اتسرقت من حد. كان عندي صالون حلاقه، او من يعني واحد صاحبي من 8 سنين تقريبا كان عايز ياخد قرض من البنك، فجالي عشان اساعده. الكلام ده من 2000 اعتقد، حاجه كده يعني، من زمن كتير قوي. كنا لسه ابتدينا نظبط حياتنا، ابتدينا نشتغل، ابتدينا نعمل حاجه لنفسنا. بس فبعدين حاولت ان انا اساعده على قد ما اقدر، فروحت عملت له عقد بيع المحل، ان انا بعته المحل عشان يروح يقدم للبنك ان هو عنده محل ملك بتاعه فيقدر ياخد قرض عليه. اتفاجئت بعديها بيومين باع المحل بتاعي. دخلت واحده بتقول لي انت بتعمل ايه في الصالون بتاعي؟ انت مش مصدق اكيد. انا مش مصدق طبعا. فهو ساب البلد وسافر طبعا. انا قعدت سنتين مكتئب، ما باكلش، ما بشربش، ما بروحش الجيم، ما بعملش حاجه، ما بكلمش حد، والله العظيم ما بكلمش يعني حد. انت عشت مرحله اكتئاب في حياتك جدا جدا جدا، حتى طلع لي ثعلبه في وشي ودقني، وفضلت اتعالج من الثعلبه سنه تقريبا. بس بعد سنتين اكتشفت، انا فضلت قاعد في البيت ما بعملش حاجه. بصيت لنفسي كده، طب وبعدين؟ ما هو لازم تقف على رجلك من اول وجديد، او تفكر هتعمل ايه. فبعدين حلفت، قلت انا مفيش حاجه هتزعلني بعد كده، عشان الزعل هيضرك اكتر من مش هيفيدك، والزعل مش هيخليكي تفكري في اللي جاي لو هتفضلي قاعده وزعلانه. وبعدين اللي ربنا كاتبه هيحصل. فانا بعد سنتين طبعا يعني ما عرفتش اطلع قبلها بسنتين بصراحه، عشان اكتئبت كتير. يعني كنت لسه ابتديت حياتي، يعني لسه مخلص تمن المحل، انا خلاص بادئ المشروع خلصت بتاعك. تمن الصالون بتاعي، دلوقتي هشتغل بمزاجي، ما عنديش اي مسؤوليه. تخيلي فجاه يجي حد ياخد كل حاجه انت بنيتيها ب3 4 سنين او 5 سنين في ثانيه كده، وعشان انت طيبه برضو فده بيضايقك اكتر. فده اللي حصل معايا. وبعدين انت ضايقك اكتر ان هو واحد صاحبك كنت واثق فيه خذلك، ولا ضايقك ان انت هتبدا من الاول؟ انهي اكتر ضايقك؟ والله لا، ضايقني ان هو واحد صاحبي عمل معايا كده. ضايقت ان انت وثقت في حد وطلع مش قد الثقه. ده اكتر حاجه. طبعا هي لما بتيجي من الصحاب تبقى صعبه شويه. لما بتيجي من الناس القريبه منك تبقى صعبه شويه. مشاعر الخذلان دي حسيت ان هو يعني بدات يعني الثقه في البني ادمين تروح شويه، صح؟ اختفت بصراحه اصلا. يعني عايز اقول لك، بصي، هي طبعا الا من رحم ربي لسه في ناس كويسه، ولسه في ناس محترمه، ولسه في ناس تقدر تامني. يعني بس القرصه دي طبعا انا بالنسبه لي يعني دي لحياتي كلها. يعني انا عايز اقول لك، انا اول مره اتكلم في الموضوع ده وما عيطش مثلا، عشان عيطت كتير على الموضوع ده. بس بالنسبه لي لا، لسه في ناس كويسه، بس لازم يبقى في سبيس بين اي حد لازم يبقى في سبيس. صالح، في الاجزاء الاولى بتاعه مسلسل كامل العدد انت كنت طالع في شخصيه يزبك طليق ليلى، وكنت طالع عاطل ومش بتشتغل ومش مسؤول، يعني الشخصيه كده. حسيت الناس كرهتك شويه او زعلانه منك كانت عشان الدور ده؟ ده العيال صغيره كانت خايفه تتصور معايا زعلانين منك في اول جزء وثاني جزء. والله يعني عايز اقول لك، انا مره كنت في مول، ففي اب كده مع عياله،
فبيقول لي ممكن عيال يتصوروا معاك بس هم خايفين، هم فاكرينك يسبك في الحياة عامة، فكانوا بجد؟ خايفين. يعني انا مش عارفه ليه، بس هو في رجاله فعلا بعد الطلاق بتختفي من حياه ولادها وبتسيب فراغ كده ما ينفعش حد يسده، مع ان واكيد يعني طبعا، اكيد يعني الاب لا يعوض والام لا تعوض، اه فطبيعي ما حدش بيسد مكان الام والاب طبعا. يعني بيتهيألي الاب حتى لو طلق لازم يعني مش يبقى الموضوع بس زياره، يعني المفروض ان هو يعني لا، يبقى يا لازم قريب يحضن من، عياله طبعا، ولازم يعني لازم يبقى جنبهم، ما ده الطبيعي، ده المفروض يبقى عشان هم في مسؤول الاخر عياله. وسند. طبعا، طبعا. لان في حاجات وجود الاب مواقف معينه بيبقوا محتاجين فيها باباهم طبعا. ما بيعوضهاش ولا ام ولا زوج ام، صح؟ صح. طب وايه ده رايك في حقيقي. الرجاله اللي بتعمل كده؟ لا، انا بالنسبه لي سوري يعني مش رجاله اللي مم. بيبيع عياله. مم. طبعا بالنسبه لي مش راجل. ممكن يبيع اي حد، صح؟ لو باع عياله اكيد هيبيع اي حد. ده طبيعي يعني. فنبعد عن يعني الراجل ده يا عياله جماعه. باعهم، مش هيبيع اي حد. مش عايز تقول مسج للرجاله دي طيب عشان ما حدش لا والله، يعني انا مسج بالنسبه لي مش عارف. انا يعني انا اتسالت قبل كده، وانا سالت طب هو في رجاله كده بجد؟ انا ما اعرفش يعني، انا ما عداش عليا رجاله كده ان هو بيبقى مش مسؤول عن عياله حتى بعد الطلاق. يعني ما اعرفش هو حصل ايه بينه وبين طليقته لدرجه انه هو ما بقاش مسؤول. يعاقب ولاده هو ده غلط. هو سوري يعني في ستات برضو بتعاقب ولادها جوزها يعني في بولادها. بالظبط، فبتقول له ممنوع تشوفهم ومش عارف صح ايه صح. والكلام ده. ايوه ايوه، بس ده مش فير طبعا، بيأثر على الولاد، اكيد حرام. طبعا، اكيد طبعا. بس دورك بقى في الجزء الثالث كان امم. نقطة تحول بقى، ايوه كان صح. تحفة. امم. وكان في دموع وكان في مشاعر صح. وكان في كنت قريب من الولاد، احكي لنا بقى عن والله بصي، انا عايز اقول لك، انا اول حاجه لما كلموني ان في جزء ثالث انا اتصدمت. مش اتصدمت عشان في جزء ثالث، اتصدمت عشان انا موجود في الجزء الثالث. كنت حاسس ان دورك كنت هيختفي. حاسس ان انا خلاص دوري خلاص خلص، انا بعت عيالي هم مش عايزيني، فخلاص انا ركنت على جنب وفي وجوه جديده هتيجي ومش عارف ايه. فلما كلموني انا ما صدقتش. وعايز اقول لك انا كنت اول مره في حياتي بقرا السكريبت كله. انا ما قريتش دوري بس، انا قريت المسلسل كله. من كتر ما انا كنت فرحان. ولما رحت عملت الانترفيو، ده دورك كذا وفي كذا وفي كذا، فانا ايه ده دور كبير. حاجه حلوه قوي. طب انا هبان تمثيل، هعرف امثل، هعرف مش عارف ايه. فبصراحه كان بالنسبه لي كنت داخل المسلسل حاسس ان انا بجد داخل عشان اصلح علاقتي مع عيالي. ده اللي في دماغي. فكانت نقطه تحويل. صح؟ مم. طب احكي لنا كده عن اي كواليس لذيذة حصلت في والله بصي، عايز اقول لك كواليس كامل العدد. خدي كامل العدد، المسلسل هو وده بيحصل في الكواليس في الحقيقة. والله العظيم. احنا دايما كنا بنخلص ستوب، بنقعد مع بعض، بنتكلم، بنضحك. طبعا عشان هم شغالين اكتر مني في اول جزء وتاني جزء، فالناس عارفة بعض اكتر. فانا حسيت ان انا بجد جوه باباهم. عيلة، ان جوه عيلة عيلة. وان انت جزء باباهم بجد. بالظبط، صح؟ يعني الناس كلها مع بعض، حتى الكرو برضو قاعدين معانا. فلا بصراحة يعني أنا دايما بقول لهم كامل العدد ده اللي بيحصل في الكواليس. كواليس دافية جدا يعني. جدا جدا. ما يعني أنا ما كنتش بحس بزهق، أنا كنت باخد شيشتي والله. يعني كنت في قمة المتعة. جدا بصراحة. اوكي، والتمثيل مع دينا الشربيني لذيذ جدا. بجد. بصي أنا بحب دينا الشربيني جدا، بحب تمثيلها جدا، بحب إحساسها، تعبير وشها بحبها جدا. فلا طبعا انا كنت مبسوط جدا. هي على طبيعتها قوي جدا. يعني فعلا، وفيها جزء طفولي لذيذ كده، ده حقيقي. عشان كده الناس بتحبها قوي. صح. صح. طيب صالح، انت بتقول ان انت كنت قاعد مبسوط في الكواليس وكنت واخد شيشتك، يعني انت دايما كده بتدور على السعادة وعلى الروقان. بحب الروقان جدا. صح. طيب السعادة بالنسبة لك ايه؟ السعادة بالنسبة لي ان انا تبقى ما عنديش وجع دماغ. مفيش حاجة شاغلة دماغي. ده بالنسبة لي قمة السعادة، يبقى ما عنديش حاجة شاغلة دماغي. مع ان انا هادي جدا، بس لو تسمعي المزيكا اللي انا بسمعها تقولي ده شخص مجنون.
بس انا بحب ده يعني. موسيقى اللي هي العالية قوي اللي هو الصاخبة. الانجليش هيب هوب ار ام بي English؟ والكلام ده. انا شخص، انا جوزاء. الجوزاء دايما بيحب الهدوء، انا بحب الهدوء جدا. بس ساعات بيبقى مش عايز هدوء، عايز زحمة، مش زحمة ناس ومش عارف ايه، لا زحمة مزيكا مثلا. يعني انا ساعات مثلا انا عايز اسهر بس مكسل، انا ممكن انزل في العربية اشغل مزيكا والف في العربية، انا كده مبسوط. اوكي، تبقى لذيذة. م? انا بحس ان السعادة بتكون عشان الانسان يبقى سعيد السعادة تبقى جواكي. داخلية، صح؟ او صح. يكون قادر يستمتع بابسط الاشياء زي ما انت بالظبط بتقول. اكزاكتلي صح. انزل اشرب قهوة في حتة، اشيش بالظبط مع ناس صح. لذيذة، صح. اسمع موسيقى، كلها حاجات بسيطة يعني حتى ممكن اي ممكن حد تنزلي يعمل. الجيم بتحسي ان انت مبسوطة جدا. الحاجات اللي هي ما فيهاش اي حاجة مادية، كلها صح. حاجة معنوية، صح؟ ومش هتعوزي حد يعملها لك. انا بالنسبة لي ده اهم حاجة. دي أنا مش اهم حاجة، هتعوز، ما اعتمدش على في مش سعادتي على محتاج حد. حد اللي هو يخليني انا مبسوط. انا مبسوط لوحدي. لوحدك وبأبسط حاجة. بالظبط. بحس ان انت يا صالح بسيط جدا ولذيذ يعني الحمد كده. لله. مش متكبر. تكبر على ايه؟ تكبر مش يعني مش عندي بس دي بصراحة، حاجة ما بحبش لذيذة ده. يعني الشهرة ما غيرتكش. صحابي من 30 سنة من قبل ما ابتدي موديلنج. اه فلما احنا عاملين جروب بين بعض على الواتساب، مثلا اقعد يومين ثلاثة ما بكلمش حد، بيقول لي ايه الشهرة هتغيرك ولا؟ قلت له هتغيرك، انت غيرتني من زمان، بقالنا انت جاي 30 تتكلم سنة. دلوقتي. فلا الحمد لله مفيش الكلام ده. طب حلو، كويس. تواضع لله تعالى. ايه اخر حاجة ضحكتك من قلبك يعني؟ بص كان مرة كان عندي مقابلة، كانت المدام معايا، فدخلنا انا والمدام، سلمت على البنتين وقعدت وانا كنت بعمل المقابلة. فاحنا قبل ما نخلص ب5 دقايق المدام عندي دخلت الحمام ورجعت، فلقيت ان احنا خلصنا. فجات البنت بتسلم عليها ان باي باي، فمراتي بتقول لها هاي. انا عايز اقول لك انا ما قدرتش امسك نفسي اصلا. اقول لها هاي ايه؟ انت لسه شايفاهم؟ ما انت سلمتي عليهم اول ما جيت. بصراحه ضحكت جدا جدا جدا، ضحكت من قلبي. دمها خفيف مراتك شكلها. جدا والله. ده حقيقي. صح؟ وهي ضحكت على نفسها وبتقول لي ايه ده؟ بعد ما ركبنا والعربيه بتقول لي بجد؟ وانا قلت لها هاي ازاي؟ انا حسيت ايه لما قلت لها هاي؟ ايه الصفات يعني اللي انت بتحبها في الست؟ يعني اكتر حاجة لذيذة او بتحبها تخليك تقدر تكمل مع الست اللي انت بارتنر بتاعتك؟ يبقى دمها خفيف، بتحب الهزار، انا بحب الهزار جدا. ما تبقاش نكدية، ما تدورش على النكد، تبقى دماغها كبيرة. وطبعا بعد يعني انا عايز اقول لك قبل كل ده لازم الراجل يدي الامان للست عشان تدي الحاجات دي، تديله المشاعر دي. فانا بالنسبه لي ما بحبش النكد، ما بحبش الزن، ما بحبش السجن. انا مش اتجوزت عشان ابقى قاعد في البيت 24 ساعه، او لو خرجت مش هخرج غير مع مراتي. لا، انا عندي صحاب وعندي حياتي وممكن اخرج لوحدي عادي جدا. والحمد لله يعني ده موجود عندي. فانا بحب ده، تبقى دماغها كبيره، ما تدققش في حاجات صغيره، عشان في الاخر اي ست واي راجل عنده حاجه برايفسي هو واصحابه، والستات برضو عندهم حاجه برايفسي هم واصحابها. بس ما ينفعش حد يتدخل بالمواضيع دي، وهي مش حاجه هتزعل الست يعني، بس خلاص هي كده الحياه يعني. لازم يبقى عنده كل واحد جزء كده خاص بالظبط، يقدر يعمل فيه الحاجات اللي بيحبها عشان يرجع بانرجي حلوه يعني انا عايز اقول لك، انا مثلا في كل يوم جمعه في دي جي بيتحط على تشانل معينه انا بحب اسمعه. انا مراتي ما بتحبش المزيكا الانجليش، اول مره اعترضت، تاني مره اعترضت، بعدين بقت عارفه ان انا بحب ده، فبقاش عندها اعتراض. عايز تسمع تمام خلاص اسمع، انا هعمل اي حاجه. فدي حاجه حلوه ان انا مش هعترض على حاجه اصلا هي ولا حاجه. تخيلي ان انا ببقى مبسوط وانا بسمع مزيكا. طب هي دي حاجه يعني بتضايق؟ لا طبعا. بس هو ما ينفعش تغيري بني ادم اصلا يعني. صح؟ مثلا ما ينفعش خلاص نتغير. بالظبط، يعني انا مثلا انت تيجي تقولي لي بص انا ما بعرفش اعمل حاجه الصبح، لازم اشرب نسكافيه، ما بعرفش اكلم حد. اقول لك تمام، نيجي احنا بعد ما اتجوزنا اقول لك لا، بقول لك ايه، مفيش نسكافيه الصبح، انا عايز اتكلم دلوقتي. طب ليه؟ هي لو شربت نسكافيه انت هتخسر ايه يعني؟ لو انا نزلت الجيم الصبح هتخسري ايه؟
مثلا. اه هخسر ايه؟ هخسر ان في دوشه في البيت الساعه 6 الصبح لا دوشه ايه؟ ما انا برضه حاسس بالدوشه وانا نايم قبل ما انام. ايوه لو حد بيسهر فلازم بالظبط الاثنين يناموا مع بعض ويصحوا مع بالظبط بعض. بالظبط. ايوه ما بتهيألي لازم اي تو كابلز يحاولوا يعني يقربوا لبعض، يعملوا يعرفوا بعض كومبرومايزيشن ويفهموا كده. بعض، ويعني انا عايز اقول لك يعني انا مثلا، انا ما دام عندي ما بتقولش سوري، امم حتى لو غلطت ما بتقولش، مم. بس انا عشان فهمتها ما عارف ان بقتش هي ممكن بزعل. تقول لي سوري بحركه عملتها او بهزار هزرته، مم. فانا عارف ان هي قصدها سوري انا غلطت، مم. خلاص انا بالنسبه لي تمام، انا خلاص انا فهمتك. مم. بس انتي العذراء صعب قوي يقول اسف. جوزاء وعذراء. اه فهي بالنسبه لها هتقول سوري بس بطريقه ما، مم. بضحكه او مش عارف ايه، فخلاص انا فهمت ده. وده طبعا بيجي على بالوقت. مع الوقت طبعا. مم. مع الوقت اكيد. وانت بتقول سوري؟ انت بتقول سوري؟ انا اكيد انا لو غلطت اي غلطه قد كده حسيت ان انا غلطت بقول سوري، بس لو حد غلطني وانا مش غلطان ما بقولش سوري مستحيل. دور الشرير تحب تعمله؟ اه بحبه. طلعت فيه قبل كده ولا لسه؟ يعني طلعت في دور شرير في كامل العدد، مم. اول جزء وتاني جزء يعني. تاني جزء كنت شرير شويه. ما كانش عندك احساس بالظبط بولادك فتعتبر شرير. بالظبط. بس عملت شرير. عملت اعتقد من زمان قوي، بس الدور الشرير اللي انا عايزه اللي نفسك تعمله وتطلع فيه طاقتك انا لسه. بحب الشرير الاكشن، اللي هو عارفه اللي هو مثلا اللي بيقولوا له ايه ده، اللي هو بتأجري حد عشان يموت حد. عايز تبقى. بحب ده قوي. اه وبحب اعمل برضو الدور اللي هو بيبقى سايكوباتيك، عارفه الجوكر بتاع تحبه باتمان، بعشقه. فعلا. يعني الشخصيه دي بحبها قوي، اللي اللي هي هو حاجه مجنونه كده، مجنون كده. مش فارقه معاه اي حاجه، يقول اللي هو عايزه يتصرف ولا فارقه معاه. هو انت اصلا كنت بتعمل، انا مش عارفه، انا يعني قريت حاجه كده او سمعت انترفيو ان انت كنت بتعمل الدور ده في البيت او بتحب يعني تعمل عليه تدريب في البيت. لا ساعات بغلس على مراتي مثلا، بفوت لها بدخل لها دايما بشخصيه حد، مثلا شخصيه باتمان، شخصيه سوبرمان، فبتقول لي جات له الساعه دلوقتي. سايكوباتي. فبحب الحاجات دي، كنت بعملها اكتر في ورش التمثيل. صالح انا عايزه اطلب منك نعمل مشهد وانت تبقى دور السايكوباتي ده اللي انت بتتمرن عليه كتير في البيت ده. ماشي يعني نعمل مشهد كده نجرب يعني نشوف. انا هبدأ وانت كمل عليا. ماشي. انت كاتبه المشهد؟ لا انا يعني كاتبه جمله، انا هقول جمله وانت كمل عليا بقى بطريقتك اللي انت او انت قول حاجه، ابدأ انت لو انت عايز. لا وريني كاتبه ايه. بجد والله انت قاعد كده هادي ولا في دماغك وفي واحده في المستشفى بين الحياه والموت بسببك؟ امال عايزاني اعمل ايه؟ تحس؟ ما بحسش، سبت لك الاحساس ده ليكي. انت عارفه ان انا ما بحسش. انت مش طبيعي. اشكرك. عندك حاجه تانية؟ والبنت اللي في المستشفى دي هنعمل فيها ايه؟ اعملي عليها ملوخيه. تضحك؟ مش مصدقاك على فكره. ايوه بضحك. لا سايكوباتي. طب وانت لما بتعمل كده لمراتك طيب يعني عادي؟ انا عايز اقول لك هي بتخاف ساعات. بتخاف برضو؟ والله. يعني انا مش هلاقي حته اروح استخبى، هي اكيد بتروح تستخبى في حته. والله بتخاف. بس ازاي يعني كل الطيبه دي ممكن يبقى فيه جزء الشرير ده؟ ما هو انا بصي، انا دايما بحب اعمل حاجه عكس شخصيتي جدا. بتطلع فيها كل الطاقه بحس ان وكل أنا الحاجات اللي انت بطلع. مش قادر تطلعها على الحقيقه. لا انا بطلع اي حاجه عايزها. تطلع على الحقيقه برضو كده. بس هو بحب ان انا في حاجات مش هتعمليها في الحياه عامه، فممكن تعمليها قدام الكاميرا. يعني ممكن شخصيه مش موجوده عامه، فانت بتخلقي شخصيه من اول وجديد، او شخصيه جديده، شخصيه مش موجوده. فانت بتحس ان الشخصيات اللي هي فعلا انت مش هتقدر
تعملها في الحقيقه، زي مثلا القناص اللي انت كنت بتقول عليه مش هتقدر تقتل حد في الحقيقه، او ان انت تضحك على حد في المستشفى ايوه بيموت بالظبط. دي، فالحاجات دي كلها عكس طبيعتك، بالظبط. فبتطلع كل الطاقه وكل الحاجه اللي انت ما بتعملهاش في الحقيقه، صح؟ صح. بس برافو. اشكرك. ايه اكتر جمله اتقالت لك من الجمهور في الشارع او حد من الشارع من المعجبين بتوعك اثرت فيك؟ صار فيها حاجه سلبيه لا ولا ايجابيه او سلبيه؟ ما فيش كلمه معينه فكرت فيها مثلا، او في حد كاتب لي كومنت مثلا، او حد قال لي حاجه ان انا قعدت اشغل بالي في الكلام ده بصراحه. ما يعني عنديش انت ما بصراحة. بتتاثرش بالكومنتس بتاع لا السوشيال ميديا ولا لا بالكومنتس خالص والله. انا عايز اقول لك، انا لو حد شتمني على السوشيال ميديا برد عليه. يعني لسه امبارح كان من يومين كان في حد كاتب لي مش عارف ايه، انت بتدخلني بالكفر والحاجات دي. فعلا؟ والله. ففي واحد صاحبي، مش صاحبي، حد معايا في الجيم ردد عليه، فانا رديت عليه قلت له طب انت استريحت كده يعني، كتبت اللي نفسك فيه، انت تمام؟ لو تمام قول لي، لو عايز تضيف حاجه هفتح لك الكومنت تاني وتكتب اللي انت عايزه. وما ردش عليا اصلا. لا انت فانا ما كده، انت كده بتأثرش في بتشيل ده. الناس اللي بتكتب، يعني انت كده انت انت كده يعني اي حد هيكتب يعني اهلا عقابه وسهلا. هيجي في نفس اللحظه. بالظبط. والله يعني مش هقعد يا انت ازاي تكلمني كده وازاي مش عارف ايه، ما يعني انا مش بتاع الكلام ده. انا حتى لما بقى قاعد زهقان ما عنديش حاجه، قلت تعالى نخش على الكومنت كده نشوف اللي بيحصل ومش عارف ايه. فبلاقي حاجات ساعات بتسليني بصراحه. لو حد شتمني انا برد عليه، طب انت كده تمام ارتاح؟ طب حد مديك فلوس؟ حد عمل لك؟ ما هو باين الاكونت عليه غريب. 7 فيورز 7 فولورز ولا مش عارف ايه، فاكيد يعني. بس يعني في الاخر حرام يعني، سيبته يطلع اللي جواه. ما هو ده بني ادم ما بيعرفش يقول لك الحاجه دي في وشك، في وشك، هو بيلجأ لك للسوشيال ميديا. طلع اللي جواه. يعني انا بالنسبه لي عالجت واحد مريض. انت بتحب تبعد شويه ساعات كتير عن السوشيال ميديا عشان ما تاثرش بيها وبالنيجاتيف لا فايبس؟ ما بتأثرش والله بالحاجات دي اصلا. لا. دي حاجه حلوه قوي، يعني ما تبقاش متاثر بالسوشيال ميديا. ايه المسلسل الترندنج، ايه مين الترندنج او مين والله عشان اكون معاكي صريح، يمكن انا المفروض اعمل كده بس انا ما بعملش ده. بس هي يعني أنا لا بالنسبة بالعكس، انا لي شايفه ان دي حاجه احلى ان انت ما بتعملش ده. انا دايما يعني انا بحب نفسي جدا، ببص لنفسي جدا. ما طبعا كل حد ترند وكل حد مش عارف ايه. طب انا مرتين طلعت ترند في حاجه عملتها، في فيديو عملته، بس انا ما بشوفش مين اللي ترند ومين اللي مش عارف ايه. ما بصراحة ما عنديش خلق على الحاجات دي. يعني أنا بالنسبة لي عندي شغلي، عندي بيتي، عندي حاجات أهم من دي، إن أنا أدي وقتي انت بتحب لحاجات فاضية نفسك بصراحة. وبتحب تبقى مبسوط وبتحبش تضايق نفسك، الحمد لله. فمش هتدي فرصة لأي حاجة ان لأي هي حد تضايقك طبعا ولا حد ولا تخيلي حاجة. إن أنا واحد قاعد ورا جهاز موبايل وهو قاعد ومبسوط، وراح كاتب لي كومنت شاتمني وهو قاعد ومبسوط، نكد عليك وانا هينكد عليا؟ لا، ده انا نكد على 10 زيك. سوري يعني. فاهم قصدي؟ فليه؟ صح. لا عندك حق. بس عشان توصلي للمنتاليتي دي عايزه سوري محتاجه وقت. احنا ما كناش كده في 30 سنه. كل دربت سنه عليه. كل سنه دماغك بتتغير. واحنا صغيرين كنا بندقق على حاجات صغيره، وكنا بنشوف حد شاتمني، حد مش عارف ايه. بس بعدين اكتشفت ان كل ده انا ترجمتها كده. ليه واحد قاعد حاطط رجل على رجل ماسك الموبايل عمال يشتمني ويحرق لي دمي؟ لا، ما العب انت معاك موبايل، عايز تلعب شويه، شخصيتك ضعيفه مش قادر تقول الكلام ده في وش حد، فروحت كتبته خلاص. صالح، الحب بالنسبه لك ايه؟ الحب بالنسبه لي تكمله حياه. يعني انا متجوز بقالي سنتين بالظبط. الحب بالنسبه لي ما هي الناس كلها رابطه الحب واحد بالجواز، او الحب ولد وست. هو الحب عامه بيجي في حاجات كتير جدا. بحب شغلي، بحب عربيتي، بحب شيشتي. بس الولد الراجل والست اللي بيربطهم 50% حب و50% نفهم بعض، نحترم بعض، نقدر بعض،
فهنا بيجي الحب اللي بيكمل 100%. مستحيل الحب يكمل من غير عشرة. اوكي. يعني انا لما تقدمت لمراتي واتجوزت، سالتني بعديها بسنه، قالت لي لو انا قلت لك، لو انت تقدمت لي قلت لك انا لا مش عايزاك، قلت لها عادي هكمل حياتي عادي. قالت لي ليه هو انت مش بتحبني؟ قلت لا انا كنت بحبك، بس مش الحب اللي هو لو انت قلتي لا انا هموت نفسي. حياتي. انا لسه متعرف عليكي من 3 شهور. انا حد صريح جدا على فكره، انا معروف ان انا بدي في الوش على طول. فبقول لها انا لسه متعرف عليك يعني عادي براحتك. يعني مش هموت. بس بعد 10 سنتين لا بقيت حب وخوف برضو على البني ادم، وعشرة وطيبة مواقف. ومواقف بالظبط. فالحب بقى يكبر. بالعقل اكتر من القلب. والمواقف دايما لما أكيد بتيجي، طبعاً. والمواقف الصعبة بالذات بالظبط. هي اللي بتبين بقى العشرة دي فعلا حلوة صح. وتستاهل. بس عندك لازم حد يفهم ان ده موقف. يعني لما يحصل لك موقف وتلاقي الراجل اللي جنبك وقف معاكي جنبك. لازم تبقي فاهمة ان هو كان كانش ممكن ما يبقاش معاكي، ممكن مش عارف ايه. يعني انا مثلا لما يحصل معايا موقف ولاقي مراتي قدامي، انا هحكي لك مثلا، انا المدام عندي بتعاتب على طول لو غلطت. لو انا مثلا غلطت مع حد او رفضت شغل جالي مثلا، يعني لو انا غلطت في حقي في حق نفسي، فبتعاتبني دايما بتعاتبني. فانا قلت لها طبطبي بعدين عاتبي، عشان لو انا قاعد دلوقتي ومتضايق مش هسمع عتابك ده، انا مش هسمعه. طبطبي عليا الاول بعدين عاتبيني، انا كده هسمعك. مع العشرة اكتشفت ان هي بتعاتبني عشان بتحبني وخايفة على مصلحتي. ده أكيد. فما بقاش عندي مشكلة لو ما طبطبتش الاول. بدأت تتأقلم على بدأت اتعود على ده، عليه. عشان انا ما شفتش ان هي بتعمل الكلام ده مع اي حد. تعمله مع عيلتها ومعايا، حد بتحبه بالظبط. فاكتشفت ان ده عتاب بس بمحبة، مش عتاب ان انا شمتان. ده عتاب بمحبة، حابة تشوفك في احسن. بالظبط. وبالتالي زي ما انت بتقول التقدير هو اهم حاجة. أكيد بتبقى طبعا. أكيد. عند الراجل لما بيشوف اللي قدامه بتقدره وبتقدر اللي هو بيعمله، بتهيألي دي اكتر حاجة بتخلي الراجل. بصي انا بالنسبة لي بصراحة الراجل يدي الامان للست ما هيعيش احلى عيشة بصراحة. ده انا بالنسبة لي يديها الامان والسند، صدقيني لو ومش هيشوف نكد في حياته. يعني الحمد لله ده انا عن تجربة. يعني وحاجة سهلة جدا. انا عايز يعني انا مثلا بقول طب انا لو اتجوزت ولسه انا ما شبعتش من الدنيا، طب اتجوز ليه؟ كل الناس بتتجوز. طب انا هتجوز عشان نخلف مثلا، او عشان ارجع البيت الاقي لقمتي موجودة، دي كلها حاجات، او الاقي بيت نظيف. يعني انا مرة واحد صاحبي جالي فبيقول لي صالح يا ابني انت لازم تتجوز وعايز واحدة تنظف لك وتطبخ لك. قلت له طب ماشي، الخدامة جاية بكرة، الشغالة جاية بكرة، انا هقول لها تتجوزني بقى، هي بتيجي بتنظف لي مش عارف ايه. قلت له انا مش عايز اتجوز كده، انا مش عايز اتجوز عشان ده. انا عايز الاقي بنت احس معاها بحاجة واكمل معاها حياتي الجاية وتبقى كل اسراري معاها. دي هتبقى حياتي. ده اللي انا عايزه. ان انا بس انا يعني انا ما باخدش قرار غير لما ارجع لمراتي. ده مش ضعف شخصية، ده اثبات وجود لشخص تاني في حياتي. بس هل الشخص التاني ده قد المسؤولية؟ انا مثلا الحمد لله المدام عندي قد المسؤولية. فهو يعني لازم يبقى عندك حد ثقة تاخدي القرارات معاه، او هو ياخد قرار معاكي، بس تبقوا انتوا الاتنين عندكم ثقة في بعض. يعني لازم. انت مأمنة للراجل ده، ما هو مأمن. فده وعارف ان هو عايز مصلحتك او هي عايزة مصلحتك، ما يبقاش بيفكر في مصلحته هو. لا دي صعبة قوي. ما ينفعش اتنين قاعدين في بيت واحد كل واحد يفكر في مصلحته لوحده. مش هيكملوا اصلا. طب وايه رأيك في الناس اللي بتتجوز عشان الفلوس؟ اذا كان ست او راجل. هو في ناس بتتجوز عشان الفلوس، في ناس بتتجوز عشان خلفة، في ناس بتتجوز عشان انا عايزة اتجوز بس.
يعني هو مش رجاله بس، هو في ستات رجالة برضه وستات، بتتجوز وهي مش قد المسؤوليه، وفي رجاله برضه بتتجوز وهي مش قد المسؤوليه. فانا بالنسبه لي الجواز هو مش بيت نظيف ولا اكله نظيفه ولا هدمه ولا مش كل الكلام ده، لا. الجواز هو اتنين صحاب اخوات بيخافوا على بعض، راجل ومراته، فيعني يبقى كل ده. يعني انا بالنسبه لي باكج على بعضها. بالظبط، ما عنديش صحاب انا كتير، بس انا مراتي معوضاني عن ده. دي احلى حاجه اصلا. طبعا. بس انت لاحظت ان هنا الرجاله المصريين كتير بيبقى عندهم صحاب كتير قوي، صح؟ يعني ما عندهمش الحته بتاعت ان الاتنين متجوزين ان ممكن الست تغنيها عن صحابه. يعني انا بحس ان انتوا في لبنان. عايز اقول لك على حاجه، اه لما تبقى عايزه تغنيه عن صحابه اصلا ده مش هينفع. بس دي حاجات هو بيعملها لوحده، عشان الراجل لما بتأمريه بحاجه مش هيعملها، ده اكيد، عشان هو راجل في الاخر يعني. بس لما البني ادم يتجوز حياته اتغيرت طبعا. في صحاب بس مش زي الاول، في خروجات بس مش زي الاول، بس مش هقطع علاقتي مع صحابي. يعني أنا لو قبل الجواز كنت بخرج مع صحابي كل يوم، انا ممكن بعد الجواز اخرج معاهم يوم في الشهر، عشان انا بقى عندي مسؤوليه، عندي مراتي في البيت، وانا سبيشالي عشان مراتي لبنانية. هنا لوحدها، عيلتها مش هنا، فانا لازم ابقى كل حاجه ليها، ابقى عيلتها كلها وابقى جوزها وابقى، فما ينفعش ان انا اسيبها مثلا وقت كتير. لو عندي مشوار طويل هاخدها معايا، لو عندي تصوير متاخر برضه هتبقى معايا. ف فالجواز يعتمد على ان اتنين يبقوا بيحبوا بعض وفاهمين بعض، بس ما يمنعش تمنعي للراجل اللي هو ممنوع يبقى عندك صحاب. لا، هو لو هو عارف ان الجواز ده لمصلحته يبقى هو هيخفف من الصحاب، او حب قعده هيخفف خروجات. حب قعده لو البيت، هيحب قعدة البيت الخروج بالظبط. معاها، بس لو هيقعد في البيت وهتيجي تنكد عليه ومش عارف هيخرج على ايه، طول. طبعا هيروح لاصحابه، مش عايز يقعد في البيت. يعني انا شفت هيدور على الشغل بقى، عندي على ناس صحاب صحاب كتير جدا مش عايزين يقعدوا في البيت عشان يعني انا عشان مراتهم نكديه، فاهمه قصدي؟ فبس يمكن هو اللي خلاها تبقى نكديه، هو يمكن بيعمل حاجات، فهو كومبليكيتد. لو هتقعدي تتكلمي من هنا لبكره، كل منتاليتي بتختلف، كل راجل بيختلف عن دماغ التاني، كل ست بتختلف عن دماغ التانية. بس اللي انا شايفه انه عشان اتنين يعمروا مع بعض، الست لازم تبقى دماغها كبيرة، تلاقي الوقت الصح اللي عايزة تكلم جوزها في اي حاجة، عشان الراجل عنده مليون حاجة في دماغه، بس مشكلة الراجل ما بيتكلمش. انا ممكن افكر في مليون حاجة في دماغي، بس في حاجات انا كراجل ما ينفعش اقولها، حتى لو لمراتي ما ينفعش اقولها، حتى لو لاصحابي ما ينفعش اقولها، فدي بتفضل جواه. فلما انت تيجي تزودي عليه حاجات مش هيسمعك او هتتخانقوا، وبرضه مش هيقولك هو كان بيفكر في ايه او في ايه في دماغه. بس الست بتطلع كل حاجة جواها، بس تلاقي الوقت المناسب ان انت تطلعي اللي جواكي، او تلاقي الوقت المناسب ان انت تتكلمي تقولي مشكلتك. بس هي دي. صالح، انت قلت مش عايز تتجوز مصرية تاني؟ لا، انا ما قلتش ده. ما قلتش ده؟ لا، انا قلت ان انا اتجوزت مصرية وطلقت بعد 7 شهور. اكتشفت ان لازم لما تتجوز حد من البيئة بتاعتك. بمعنى ايه يعني؟ في عادات وتقاليد في مصر مختلفة عن لبنان، في منتاليتي مختلفة بين لبنان ومصر، فما عرفناش نكمل عشان في حاجات مختلفة في تفكيرنا في المنتاليتي، فما كملتش. يعني هي ملهاش علاقة بالجنسية، لا بالمصرية ولا مش لا، مصرية؟ ملهاش علاقة، لها علاقة صدقيني بالست خالص، لها علاقة بالست. زي ما في أي بلد في ست نكدية في أي بلد، وفي راجل نكدي في أي بلد برضو. تمام. بس أنا كنت أول ما جيت مصر، لا كنت بقول إن البنت المصرية جدعة جدا، بس ما ينفعش تبقي جدعة مع أي حد. صح. ما ينفعش تبقي طيبة، ما ينفعش تبقي جدعة من أول يوم، لازم تعرفي أنت جدعة مع مين. صح. عشان الراجل لما بيتعود على ده مش هتعرفي تخلصي.
الله الله على الجمله دي. عشان هقول لك مثل جملة مثلا جميلة. يعني انا اول ما اتعرفت على طليقتي، هي كانت في الشغل، انا كنت لسه جيت مصر جديد فمش عارف الشوارع كتير ولا عارف اي حاجه. فتكلمني انت والله عايز اروح مشوار، ما تروحش انا هخلص شغل واوصلك. طب تمام. تاني يوم ايه، ما تروحش انا هوصلك. انا حسيت ان هي جدعه جدا، تمام، بس بعدين اكتشفت هي ما كانتش جدعه، هي كانت خايفه ان انا اروح لحد تاني يوصلني. اوكي. فاهمه قصدي؟ فده اكتشفته بعدين. فانت ما ينفعش تبقي جدعه مع اي حد، اوكي، قبل ما تعرفي هو مين، هو عايز ايه. صح. ما ينفعش ان انت انا معاك تعالي يلا جايه روحي يلا رايحه، ما ينفعش الكلام ده. البنت دايما لازم يبقى عندها شخصيتها. انا عايز اقول لك انا اللي حببني بمراتي التانية شخصيتها قويه جدا، لدرجه ان انا اتعرفت عليها من 3 سنين ما عرفتش اصارحها ان انت عجباني بعد 3 سنين. تخيلي. يعني انت كنت عارفها 3 سنين وما كنتش قادر اقول لها. بس هي كانت عاجباك؟ كنت خايف من شخصيتها، خايف من رد فعلها. والجوزاء طبعا تكسفيه، ده بالنسبه له يحط يعني انت نفسه ما بالتراب. بتحبش الرفض اصلا، مش شخصيتك؟ مش ما بحبش الرفض، بس في الحاجه دي الرفض مش بحسها صعبه شويه. امال ان تبدا انا اقول تتكلم مثلا امتى؟ لواحده انا معجب بيكي فتقول لي والله سوري انا في حد في حياتي، فانا بحس ان دي كسفه كبيره قوي بالنسبه لي. ماشي، بس انت ما هي برضو كده كده عمرها ما هتبدا تقول قبل ما انت تقول. اكيد طبعا، ما هو ده اللي انا بقول لك عليه. بس يعني بس لازم يبقى في علامات كده مبينه. انا بالنسبه لي لازم يبقى في علامه لو قد كده. بس ما كانش فيه. لو ما كانش فيه 3 سنين خالص والله. بس بعد 3 سنين انا قلت طب هو انا ما بقولهاش ليه، ما ترمي الكلمه وخلاص يعني. وقلت، وعايز اقول لك ان هي بعد ما اتجوزنا قالت لي انت لو قلت لي من 3 سنين انا كنت هقول لك لا. فبص يعني سبحان الله، ما كانتش لسه عرفتك كانت مركزه قوي بشغلها، وكانت لسه عامله شغل جديد فما كانش فاضيه للحاجات دي. قالت لي من غير ما يعني من غير ما افكر كنت هقول لك لا. وهي بتشتغل في ايه؟ هي كانت شغاله في لبنان، كان عندها مكتب محاماه، بس دلوقتي هي في مصر هنا شغاله في زي حاجه شركه لبنانيه. طب حلو. صالح، هو في عاده غريبه انت بتعملها بس الناس مش عارفاها تقول لنا عليها؟ هي مش عاده، بس انا بحب المطبخ قوي. تحب الطبيخ؟ بحب الطبيخ، وبحب اروح سوبر ماركت اشتري حاجه للمطبخ. بتشتري حاجات المطبخ؟ او بحب اقعد في المطبخ واعمل اكل. ايه احلى اكله بتعملها؟ هو انا كل الاكل اللي انا بعمله ملوش علاقه بالطبيخ، يعني انا بعمل الحاجات اللي هلسي بالنسبه لي، بس بحب اخترع حاجات يعني ممكن وانا بعمل تشيكن فممكن احط معاها كراميل مثلا، فبحب اخترع حاجات يعني. وهجرب، طلعت حلوه تمام هنكمل، ما طلعتش حلوه هنغير. اوكي. طب بتدي فرصه لمراتك تعمل حاجه ولا انت اللي بتحب تبقى لا انا كنترولينج في المطبخ؟ انا ساعات انا بعمل اكل، ساعات مراتي بتعمله لي. بس عندي يوم شيتنج ميل مثلا في يوم واحد بس، تحب انت تخترع. فبقول لها بصي، لا بقول لها انت المره اعملي اللي انت عايزاه انا معاكي، عشان انا اكلي دايما بيبقى غير اكلها، فهي بتعمل الاكل بتاعي والاكل بتاعها. ساعات تبقى خلاص انا هاكل معاك، ساعات تقولي لا انا زهقت فراخ بقى، كل يوم فراخ كل يوم فراخ. فبيبقى عندنا مثلا وان داي شيتنج ميل، بقول لها خلاص يلا اعملي اللي انت عايزاه، اي طبخه اي مش عارف ايه. بس انا بحب اقعد في المطبخ. بس ما فيش اكله معينه انت بتحب تعملها جدا، يعني زي السمك، زي سلطه، زي حاجه معينه انت دي بتاعتك ما ينفعش حد يعملها؟ لا انا بحب اعمل اي حاجه بتعدل مزاجي. كوبايه نسكافيه انا مراتي مستحيل تعملها لي، انا بعملها. انا بحب اعملها. هي مختلفه يعني عن مش مختلفه، ما اعرفش يعني. بصي مراتي ما بتشربش حاجه يعني، ولا حاجه سخنه ولا حاجه ساقعه ولا نسكافيه ولا شاي ولا اي حاجه. فبقول لها انت ما بتحبيش النسكافيه فمش هتعمليها حلوه، انا هعملها عشان انا بحب النسكافيه، عشان هو بجد هو الطبخ والحاجات دي بتبقى نفس صح زي ما بيقولوا يعني. فانا بحب اعملها. ايوه. مثلا بعمل كوكيز بس بالموز، تبقى يعني حاجه هيلثي يعني، فانا بحب اعملها برضو. بس فالحاجات اللي هي الخفيفه واللي هي هيلثي بالنسبه لي بس عايزه حد يحبها فبتطلع احلى يعني. عايز اقول لك انا طبيخ مراتي ما شاء الله حلو قوي عشان هي بتحب
بتحب تعمل اكل، بتحب الطبيخ، يعني هي قبليها بيوم بكره هنعمل ايه، بكره عايز اجيب، اصبري خلاص اللي انت. وانا مش من النوع اللي هو لو الاكل ما عجبنيش هعمل مشكله. انا بالنسبه لي اي حاجه عادي جدا، ما عنديش عادي مشكله في جدا، ده. بس تبقى هيلثي عادي وحتى جدا. الطعم ما بيفرقش معايا، يعني عايز اقول لك احنا بناكل رز مسلوق هو ما فيهوش طعم، بس انا بالنسبه لي باكل حاجات هيلثي احسن من ان انا اقعد اكل من الشارع او اكل حاجه تدخلني المستشفى او حاجه بعد فتره تبوظ طويله جسمك أو. حد بالظبط. ايه الهبه اللي حاسس ان ربنا مديها لك بس انت لسه ما استغلتهاش؟ ما اقدرش اقول لك حاجه معينه عشان ربنا ادانا حاجات كتير جدا واستغليناها، يعني استغلتها. انا بالنسبه لي يعني ما فيش حاجه، هي لو في حاجه انا لسه ما استغلتهاش يبقى انا لسه مش واخد بالي منها. او ما جاتش الفرصه، يمكن ان انا ربنا مديني موهبه او مديني حاجه. بس انا بالنسبه لي مثلا لا، حسيت ان انا ربنا مديني حاجات كتير قوي واستخدمتها، زي ما ربنا مدينا الصحه، زي ما ربنا مديني ان انا كل يوم اصحى الصبح واروح الجيم، زي ما ربنا مديني ان انا عندي شغلي، ان انا ربنا بيرزقني. فما اعتقدش في حاجه. هو سؤال حلو على فكره، بس يعني محتاج تفكير. بتهيألي ان انت اي حاجه حسيت ان هي عندك، اي نعمه حسيت ان هي عندك، حاولت تستغلها على قد ما تقدر. والله هو عايز اقول لك يعني كل حاجه في حياتنا موجوده بصراحه نعمه. كل حاجه ما عدا صحاب السوء دول بالنسبه لي مش نعمه. هم دول النقمه الوحيده اللي في حياتي، مش عارفه اخلص بالظبط. منهم. لا الحمد لله ما فيش الكلام ما فيش ده. خلاص، خلصت منهم. لا خلاص بنصفصف. خلاص كده. طب ايه الفيلم اللي بتحب تتفرج عليه، متعود او بتحبه قوي، فكل ما بتبقى قاعد كده تقوم مشغله وتتفرج عليه؟ بصي انا عايز اقول لك، انا لو في فيلم عجبني انا ممكن اتفرج عليه كل ما يجي في التلفزيون. اوكي. في فيلمين انا بحبهم قوي. ايه بقى؟ اول فيلم ده قديم، يعني هو اجنبي مش عربي، من زمان قوي زمان. كنت مصاحب واحده فعايزين نروح السينما، عارفه ايام زمان كنا بنروح السينما مش عارف ايه، عايز نشوف فيلم. بس انا تخيل انا كنت باخد البنات افلام كوميدي، ما كنتش بشوف فيلم رومانسي في حياتي والله. فرحت مره كنت عايز اشوف فيلم، فلقينا ان فولي بوك ده في لبنان. كان عندي تقريبا 17 سنه. لقينا فيلم اسمه اوجست راش. هو الفيلم الوحيد اللي كان فيه ده اماكن كوميدي؟ يعني، لا مش كوميدي. الفيلم رومانسي على ميوزيكال. بس انا الفيلم ده اللي هقولك بحبه قليله، بعشقه. فاهم. بعشقه. فيلم قصته جميله جدا وميوزك حلوه قوي، وفي قصه حب حلوه جدا. وفي فيلم برضو اسمه فوكس لويل سميث، بحبه جدا برضو. ده برضو لو جه في لو جه التلفزيون هتفرج مليون مرة عليه. هتفرج عليه. بالظبط. اوكي. ومين الرول موديل بتاعك في الممثلين، في الاجانب وفي بحب المصريين؟ جوني ديب جدا. في العرب بحب جورج خباز، بعشقه. نفسي اعمل مشهد واحد معاه في مسرحيه، بحبه قوي قوي، مع ان ما اشتغلناش مع بعض ولا شفته ولا مره. اوكي. ومين من المصريين؟ بس قليل جدا تلاقي في لبنان حد زي جورج خباز، بجد فظيع. مين ايه في لبنان؟ لا مصريين. في مصر. في مصر في كتير. هم كتير رول موديلز كتير. بالظبط. في مصر في كتير بصراحه. أوكي. يعني احمد عز انا بالنسبه لي بحبه جدا، عشان انا بحس ان انا احمد عز وبرضه كان موديل، فعشان كده بحب المرحله بتاعته. طيب اخر سؤال، ايه حلمك يا صالح؟ حلمي ان انا اقعد في جزيره كده، يبقى عندي 2 مليون دولار في البنك بشغلهم واصرف على نفسي انا ومراتي، ولو عندي ان شاء الله لما يبقى عندي عيال يبقى ما عنديش وجع دماغ خالص، مش محتاج اي حاجة في حياتي. مش هشتغل، مش هعمل اي حاجة، هقضي حياتي كلها حياة بسيطة سعيدة، سبور كده واكل هيلسي والحياة تمام. احلى حلم. يعني انا عايز اقول لك، انا مثلا لما سافرت في هانيمون سافرت بالي. نفسك تعيش هناك بعد؟ والله العظيم نفسي. انا عايز اقول لك، انا اول مرة في حياتي 15 يوم ما مسكتش الموبايل الا عشان اصور بس. انا ما شفتش كده.
انا ما فظيع. شفتش بلد كده في حياتي. شعب رايق جدا، لطيف جدا بشكل مش طبيعي، خدوم، امين. بلد يعني انت ماشيه في الشارع عمال تشمي في ريحه فظيعه. فبصراحه انا رحت مرتين يعني. فانا كان حلمي، وحتى سافرت جزيره برضو يعني، لسه مم. جديده، الجزيره لسه جديده مفيش عليها ناس كتير. حسيت ان هو ده حياه المكان حلوه، اللي فعلا حياه ممكن حلوه قوي تبقى مرتاح فيه. جدا. انا عايز اقول لك والله العظيم، انت يعني الناس اللي ماشيه في الشارع وسائل العربيه مفيش حد ماشي على سرعه 100. الناس كلها عايشه كده، بتحسي انت بالنسبه لنا برود، بعيد بس عن لا ناس مبسوطه. التكنولوجي وبعيد عن والله العظيم، الموبايلات لا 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 والتلفزيون لا لا, لا. والمسابقات والله لا لا مفيش الكلام ده. والحروب كله. الحروب دي مسرحيه كبيره مش بتاعتنا. بس لا انا بحب كده، انا بحب دايما المكان الهادي الرايق، ما بحبش الدوشة والزحمة، انا مش بتاع الكلام ده. يبقى مكان وفيه بحر اهم حاجة. شمس بحر وبس خلاص. نورتنا يا صالح جدا بجد. اشكرك، ثانك يو سو والله ماتش. انا اتبسطت جدا وانا بالانترفيو كمان ده والله جدا العظيم، جدا والله وانا جدا. كمان مبسوط بالاسئلة جدا. ميرسي يا صالح. اشكرك، ثانك يو سو ماتش.